غانم فاضل السعد. سيول وادي اللوكوس تغلق منافذ المدينة بالكامل. تنتظر هذه الحافلات عند مدخل القصر الكبير المواطنين الذين سيتم إجلاؤهم من أجل نقلهم إلى مناطق آمنة. عمل ميداني متواصل وفرق تصل الليل بالنهار من أجل ضمان سلامة المواطنين. هنا أسر تم نقلها عبر شاحنات إلى خارج المدينة قبل توجيهها إلى مراكز الإيواء بمدينة العرائش أو بباقي مدن الشمال. والله العظيم مثلا هاد السلطات وهاد جميع ما يكون يعني قام بالواجب فوق الطاقة ديالهم. وعاش الملك وحيا المغاربة، كلنا مغاربة، وهذا الشيء يدل على مغاربة الأحرار. عمليات الإغاثة والإنقاذ مكنت إلى حدود الآن من إجلاء أكثر من 113 ألف شخص على مستوى إقليم العرائش. جهود مكثفة وعمل ميداني متواصل من أجل ضمان سلامة المواطنين وحماية الممتلكات العامة والخاصة. هادشي قدر الله، خاصنا نتحملوا كل شيء ديال سيدي ربي، هذا ماشي ديال شي واحد صنعو بيده، هذا امر رب العالمين. ولكن السلطات راه قايمة بالواجب على احسن ما يرام. فين غنلقاو حنا شي دولة احسن من هاد السلطة ديالنا حنايا اللي جالسة كتنقاد في الشعب ديالها ودايرين يعني تلاحم يد في يد، كلشي كيتقاتل. ارتفاع منسوب وادي اللوكوس أتى على أجزاء كبيرة من المدينة وغمر شوارعها.